صادفت اولاد، انا وقاعد عند ابن خالتي بالبحصك، بقعد انا دائما قاعد بالمحل، ففات ولد عمره تقريبا 8 سنوات عم يبيع اقلام. قام قال معلش جابرونا بهدول الاقلام. فانا قلت له عم تبيعه؟ قال لي ايه انا عم بيعه. قلت له ليش ما انك بالمدرسة هلا؟ قال لي بابا ما بيبعتنا على المدرسة، اشتغل نحن. قلت له شو بو ابوك؟ قال لي انا ابي مريض بالتخت. قال له ايه؟ قال لي انا ببيعهم هدول واللي بيطلع لي. وين ساكن انت؟ ساكن باخر كفر بطنه. قلت له طيب هلا قديش بتبيع بالنهار انت كله؟ فقال لي مبلغ مالي يعني. قلت له اذا اعطيتك هذا المبلغ هلا بتروح على البيت دغري؟ قام قال لي ايه. قلت له اذا اعطيتك مبلغ لشهر بيرجعك ابوك على المدرسة؟ فحكيت مع الاب، قلت له ابوه، قلت له بتبعته هلا على البيت، اذا فيك ترجعه على المدرسة بيكون افضل. ايه ما فينا نرجع، بده مصروف المدرسة، ما عندي هذا المصروف. ثاني يوم طلعت انا سافرت، ببعث لي ابن خالتي فيديو مع هذا الولد. اجى ثاني يوم هذا الولد جايب لي قنينة عطر صغيرة هالقد، جايب لي اياها، قال له بدي اعطيها لهذا الشاب، قال له سافر. قام قال له صور له فيديو وبعث له.